السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الأفاضل الكرام، في هذه النشرة التي تخص الحالة الجوية بالجزائر إليكم التوقعات بحول الله بآخر التحديثات النماذج العالمية. وكما سبق في الذكر بحول الله ورحمته، وكما أشرنا قبل أسبوع من الآن، تغيير في المنظومة الجوية حسب يوم الاثنين بحول الله. إذا نرتقي بقدوم أول الاضطرابات الجوية، والتي سيكون ضعيف نوعا ما بما يخص المناطق الشمالية للبلاد من الغرب إلى الشرق، بأجواء متقلبة باردة مع زخات من الأمطار. هذا يوم غد الاثنين والثلاثاء. بعض الزخات المطرية تكون أحيانا ضعيفة ومتفرقة، خصوصا في تجوز الجزائر، العاصمة مندية، الشلف، تيارة، مستغانم، سيدي بلعباس، وهران، رأس الماء، وعين سرا، ومسيلة، وبوسعادة. أما توقعات يوم الأربعاء بحول الله، أمطار ستكون معتبرة مع تساقط الثلوج، خصوصا في الولايات الشمالية، وكذلك المرتفعات العليا والهضاب العليا التي تعدى علو 1000 متر، وما بين 500 متر و700 متر ستعرف كذلك بتساقط الثلوج الكثيفة. والمزيد من الحيطة والحذر أعزائي المشاهدين الكرام ومستمعي الطريق. وإليكم التوقعات بحول الله التي ستعرفها البلاد، خصوصا يوم الأربعاء: كل من وهران، سيدي بلعباس، الجزائر، العاصمة، بزايا، تجوز، قسنطينة، كذلك رأس الماء والقصدير والمشرية، كذلك البيض، مع انخفاض شديد في درجة الحرارة، مع رياح قوية وأحيانا تكون باردة خصوصا في النهار والليل. وتراكم التساقط الثلوج في تيارت، المشرية، الجلفة، كذلك بسكرة وباطنة وخنشنة، وكذلك تيارت. وكما ستعرف مستويات شبه منخفضة على علو ما بين 500 متر إلى 600 متر أو أقل محليا في بعض المناطق. سمك الثلوج مبدئيا سيتراوح ما بين 3 إلى 80 سنتيمتر، وقد يصل محليا أو يفوق المتر، خصوصا نحو المرتفعات الداخلية، وكذلك الهضاب العليا والقمم الجبلية الوسطى والشرقية، مع تراكم أقل كلما اتجهنا نحو الغرب. وكذلك مع تساقطات مطرية ستبقى حاضرة بحول الله، خصوصا في الولايات الشمالية وكذلك الوسطى والمناطق الداخلية للوطن. والمزيد من الحيطة والحذر أعزائي المشاهدين الكرام ومستعملي الطريق. وتنتهي نشرتنا، موعد يتجدد في نشرة أخرى بحول الله. ولا تنسوا دعم المقابل ويكون الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.